الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا خاتم المرسلين. الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين. الصلاة والسلام عليك يا أمام الأنبياء. الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. اللهم صل على محمد النبي الأمي الطاهر الزكي صلاة تحل بها العقد وتفك بها الكرب. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليك يا خليفة الرسول أبا بكر الصديق. السلام عليك يا خليفة الرسول عمر بن الخطاب.